ولك بس بقى ليش مزعلي حالك؟ الله دائما بيكون مع المظلوم. ما دام انت بريئه لازم تنبسطي. ليلي شو بيكون وضعك لو كنتي ارهابيه؟ كيف لو كنتي عن جد قتلتي للرجال؟ شو كنت رح تساوي؟ اه معك حق، واكيد علوشي رح يخلصني. ايوه هيك، ها ورجينا الضحكه الحلوه. ولك يا بندو، هذا العصفور تبعك بيضلوا عم يغرق. عصفور شو؟ هداك اليوم علق بسلاك الكهرباء، وانا بالضيعه في عندي عصافير كتير، قمت اخذته وعلى قد ما بقدر عم بهتم فيه وعالجه. حلو كتير، يا ريت اذا بتورجيني اياه. عيب عليك يا اختي، اكيد رح ورجيك اياه. الف طلب مثل هالطلب ولو. يا الله قديشك بسيطه وطيوبه. انت لا تسمعي لهاد، بيقول للكل انه بسيط بس الحقيقه انه هو اللي بسيط. صحة وهنيئة. شو هاد اللي شايفه قدامي؟ تحرك، ليلة في حفلة، روح ساعد رفقاتك. يلا تحرك بسرعة. يلا أمرك سيدي. وانت يا خانم تعي، إلي شوية شغل معك. لوين أخذيني؟ تحرك يلا بلا لعي. ايه؟ ولك انت كمان ليش عم تصرخ؟ شبك فضحتنا بالمهجع بصوتك العالي. سكوت لشوف، سكوت. امشي معي لشوف، بدي اعرفك على وحده لشوف اذا رح تحبها. لك لوين اخده للعصفور؟ لوين رح يكون يعني؟ هاي البنت المسكينه بتضل عم تبكي وتقول انا بريئه. اوجعني قلبي عليها، قلت لحالي باخذ لرفيقي العصفور يمكن تنبسط شوي. ايه والله يلا خده. وانا كمان زعلت عليها، مفترقه عن حبيبها كمان، حكايتها مثل حكايتي تمام. لك انا عشقانة مثلك انت. ما انت امتى كبرت وصرت تفهم بهالامور ولك غبي؟ ها اللي لك انت شو بيعرفك بهالقصص؟ انا بعرف انت واحد غيران مني. لا تزعل يا ابني، رح يصير عندك مثلي. انت شب مثل الوردة. سمعت شو قال لي هاد؟ من مين عم يغاروا؟ لا تعال اقول لك لشوف. طلع فيني، اذا شافوك رح تاكلها. بكر لا تضرب الرجال، بعد عنه. ولك لك بكفي انت وياه، خلصنا. ولك ولك مين عم يضرب؟ مانك شايفه؟ هو اللي بلش بالاول. شو ما بيعرفني اني بعصر؟ انا بفرجك. ولي لك خلص. لك قوم من فوق صبي، قوم قوم. يلا بعيد اهدى اخي، والله كنا عم نمزح، والله ما قصدنا. انا ما بعرف اللي بيلمس رفيقي رح زعله. يا اخي عم لك كنا عم نمزح، بعدين هاي الخانه مين رح تضرب؟ اللي اواه.